والله خويا هاي التعب، الحياة ما ادري شلونها، ما تشوف. اي والله، والله تعبنا يا اخويا. تعرف انت بعد حتى الشباب عطاله بطاله. اي والله، شو تسوي؟ ما تقول لي شو تسوي؟ الجو. الله كريم، يصير سوالف. الله يساعدكم انتم على الشارع. لك لك ايه، شوف هاي الوجه يا الله، HD 3D. انت من هذا النوع من تدور؟ ها؟ اخويا السيارة قامت عتعت، انا اسف. خير، ايش بيها؟ يعني خذ لك تاكسي منها، توكل تقريبا. لا ما ادري سيارتك، انا متفق وياك الحي تنزلني هنا، انا قلت ما ابي سيارتك. ها؟ ليش ما ابي سيارتك؟ انت بطل هاي سوالفكم هذه التاكسيات. شوف اخويا السيارة تعتعت، توكل على الله يخليك. يابا ما كش ما بيها صافي. يابا تريد تنزلني؟ تريد تنزلني؟ انزل اخويا توكل على الله، هي 2000 دينار اعطيك اياها اني، اذا ما عندك انا اعطيك. طبعا والله انا من ساعتك انا ما فهمت، انت شكلك انتم ما عندكم غير هاي الزبون. توكل على الله، يلا يلا هسه ما عليه شنو؟ مشتريني؟ انا انتقي انه الشخص اللي اصعد وياه. يلا انتقي، ايه تريد تخطب مرة انت؟ ناس لك يا عيني. شو احس ضايجه؟ انت طالبه؟ اكيد طالبه، العش شنو؟ ما تقول لي العش شنو؟ زين اذا تردين خذي رقمي عادي اخذكم خط. ترى لا عبالي كان السايبه وهاي السوالف، يعني السايبه اصلا طالعه غير بيها الجو، ترى مو غير شيء. استغفر الله استغفر الله يا ربي. لان السايبه سيارة صغيرة، وانا بحياتي ما سايق سيارة صغيرة، تعرفين من جيك صرفه ما فوق شركاتنا وكذا. شو ضايجه شكو؟ بدي احبك شو قلتي؟ قبلتي ولا ما قبلتي؟ يا عمي بدي احبك شو قلتي؟ قبلتي ولا ما قبلتي؟ غفلة شلون اجيبها من الطريق؟ مبين عليك ما تحبين هاي الاغاني. عادي ما عندي مشكلة، شو تحبين اشغل لك. زين اذا انت ضايجه هسه شنو رايك لو نروح نفرفر؟ ما عندي مشكلة، انا طالع اتونس. اي مو اني ما عندي شغل وعمل اقعد افرفر. زين انطيني رقم تليفونك على مود اوصلك وارجعك، ما عندي شيء وبلاش. ها تراني ما احترم الفلوس، اخر شيء الفلوس عندي. شو تقولين؟ ها؟ اقول لك ترى انت هواي زودتها، نزلني هنا لا خابر اهلي والله. نزلني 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 نزلني. تردين تنزلين مو؟ اول شيء مبين ما وراه فايده. شو نزلي نزلي تصدقي توخين. مو صوتك صوتي اني. خلصت حكي كله بس احكي والغي. يلا.